اجي تدي معاك 10 نقاط الامتحان واجده. كنت حطيت لكم واحد اربعة الاسئلة كيتحطوا بزاف في الامتحان الا كانت ال roman Antigone وعجبكم الحال، داكشي علاش غنزيدكم اسئلة اخرين وحتى هما احتمال كبير تلقاوهم في الامتحان. ضروري تعقل على الاجوبة ديالك. علاش ايتيوكل سبق هو الاول وحكم Thèbes؟ حيت بكل بساطة هو الكبير. واش لاله اسمان قبلت ال projet اللي اقترحت عليها اونتيغون؟ الجواب هو في الاول كانت خايفة من كريون، ولكن ملي كريون حصل اونتيغون وبغى يعاقبها، اسمان الحنينه بغات تموت مع اختها. شكون هما الشخصيات اللي قال لنا le prologue غادي يموتوا في الاخر وكيفاش؟ اول وحده راس الحربة اونتيغون اللي قجات راسها بالسمطه ديال كسوتها، ايمون اللي خشى السيف ديال باه في كرشو ولكن في بلاصة الشهادة تكل على باه، من موراه مو اوريديس اللي فاش ساقت الخبار قطعت القرجوطه ديالها وماتت. شنو دار كريون الحنين باش يغطي على الفعلة ديال بنت اختو في الاول وما يحاكمهاش؟ كان غيصفيها لدوك les gardes اللي حصلوها في الاول. ودابا سيفي عندك الفيديو باش ملي تبغي دير مراجعه ترجع لهاد الفيديوهات وتشوف راسك واش باقي عاقل على الاجوبة، وتسناني حيت السلسلة مازال طويلة و10 النقاط يا غضمنها يا غضمنها.